السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا عاود اليوم في الكور ديال لي كونتر بارتي دو لا موني. فهاد الكور هذا ضمن الكور ديال لا بوليتيك مونيتير. فمن قبل كنا شفنا ليستواغ دو لا موني اللي كنا شفنا فيها مجموعة ديال التطورات اللي طرأوا على لي مويان دو بايمون حتى وصلوا للحالة اللي فيها هما دابا، وشفنا لي زوبجيكتيف دو لا بوليتيك مونيتير. دابا غادي نشوفوا لي كونتر بارتي دو لا موني، وفي الفيديو الماجي ان شاء الله غادي نشوفوا لي زانسترومون دو لا بوليتيك مونيتير. قبل ما نبداو هاد الكور هذا غادي نشوفوا اون بتيت ديفينيسيون ديال لا موني. فقالك لا موني اي ديفيني باغ ارسطو راكم كلكم كتعرفوه باغ 3 فونكسيون، يعني لا موني كي رومبلي 3 فونكسيون، عندها 3 ديال الاهداف. اول واحد هو انترميديير دي زيشانج. فلي زيشانج كيف ما كنعرفوا هما التعاملات التجاريه اللي كيديروهم الافراد ما بيناتهم اولا الافراد مع الشركات. المهم جميع التبادلات اللي كيداروا في ليكونومي. مثلا انت فاش كتبغي تمشي للحانوت تشري شي حاجه فضروري خصك تشريها بالفلوس. فمن قبل كانوا التبادل كان ضروري، خاص داك الشخص اللي غادي يبغي يعطيك واحد السلعه وانت تعطيه واحد السلعه، خاصكم بجوجكم تكونوا باغيين الحاجه اللي عند الطرف الاخر. دابا حيدات هذيك القضيه، جبنا واحد لانترميديير دي زيشونج، يعني واحد الحاجه اللي بيناتنا. انا غنعطيك قد وقد من هاد الفلوس هادي وغادي تعطيني انت هذيك البرودوي اللي بغيت انا، والعكس كذلك انت غتعطيني القدر ديال الفلوس وانا غادي نعطيك هذاك البرودوي. هذا هو اللي كنسموه انترميديير دي زيشونج. من بعد عندنا الريزيرف دو فالور. كيفاش ريزيرف دو فالور؟ فمثلا انا درت واحد التعامل تجاري وخديت الفلوس عندي، انا ما محتاج حتى حاجه حاليا، فهادوك الفلوس كنخليهم عندي حقاش هما ما كيخسروش. يعني نقدر نخليهم عندي عام، عامين، 3 سنين ما غاديش يخسروا هادوك الفلوس. كنخليهم عندي حتى الوقت اللي كنبغي نشري فيه شي حاجه، عاد باش كنمشي وكنخلص بهادوك الفلوس. هذه هي ريزيرف دو فالور. اخر حاجه عندنا هي انيتي دو كونت، يعني لا موني كوم ان انيتي دو كونت. فاش كتمشي انت مثلا للمكتبه كتبغي تشري مثلا ستيلو، فمول المكتبه غادي يقول لك شنو ستيلو بغيتي. كاين ستيلو ديال 2 دراهم، كاين ستيلو ديال 3 دراهم، كاين ستيلو ديال درهم، يعني كل حاجه اللي بغيتي نتايا. وهذيك لونيتي دو كونت يعني الفلوس كيعطيو كل برودوي من هذوك الثلاثه القيمه ديالو على حسب العدد ديال لي بياس ديال كل واحد. فهنا باش كنعرفوا كوم ان يونيتي دو كونت. مثلا الا بغيتي تشري مثلا تيشيرت فغادي تعرف هذاك راه داير 150 درهم، هذاك راه داير 200 درهم، يعني راه كاين واحد لونيتي دو كونت، يعني وحده ديال الحساب. هادو هما لاش كيليقوا الفلوس. غادي ندوزو نشوفو دابا لا كرياسيون مونيتير. كيفاش كتم لا كرياسيون مونيتير؟ فبزاف ديال الناس كيقولك ان البنك المغرب هو اللي كيدير لا كرياسيون مونيتير. فهاد لي راه فكره خاطئه من الجواب بجوج. علاش؟ حقاش الا هضرنا على لا كرياسيون مونيتير يعني هو اللي كي امبريمي لي بيي دو بونك اللي هما الفلوس اللي كنخدموا بهم حاليا. هذه خاطئه. علاش؟ حقاش بنك المغرب هو غير كيعطي لوردر لدار السكه وهي اللي كتامبريمي لي بيي دو بونك اللي باغيهم على حساب القدر اللي باغي بنك المغرب. حقاش بنك المغرب كيدير غير لا جيستيون، هو كيبقى راه البال الفلوس، ما يخليهمش يفوتوا واحد القدر وما يخليهمش ينزلوا على واحد القدر. وبنك المغرب ما كيديرش لا كرياسيون من الجهه الثانيه، يعني هو كيعطي الفلوس لي بنك كوميرسيال اللي كيتسموا لي بنك دو سكوند غون. هادوك لي بنك هما اللي كيديروا سو كون ابيل لا كرياسيون مونيتير، هما اللي كيعطيو الفلوس لي زاجون ايكونوميك بما فيهم لي ميناج وفيهم الشركات وبزاف ديال الحوايج. فاللي كيدير لا كرياسيون مونيتير هما لي بنك دو سكوند غون، لي بنك كوميرسيال اللي كنعرفوهم كاملين وكاينين بزاف. اما بنك المغرب فكيدير غير لا جيستيون دو لا ماس مونيتير اللي كتسيركيلي في ليكونومي ديالنا. فوالا حنا عرفنا دابا كيفاش كتم لا كرياسيون مونيتير. كيف ما قلت لكم لي بنك دو سكوند غون هما اللي كيديروا لي كرياسيون مونيتير. فانت مثلا واحد الشخص فاش كيمشي عند البنكي كيقول له بغيت واحد الكريدي، مثلا بغيت الكريدي قد وقد ديال الفلوس، مثلا نقولوا 10000 درهم. فهو اش كيدير هذاك البنكي؟ فكيدير واحد السامبل اكريتور، يعني غير كيمشي للبيسي ديالو كيكتب في الكونت ديالك مثلا غادي تزادك 10000 درهم. انت فاش كتقلب في السمارت فون ديالك ولا كتمشي للكيشي كتقلب الكونت بونكير ديالك كتلقى 10000 درهم. فانت ما خديتيش هذيك 10000 درهم كوم موني ليكيد، يعني فلوس خديتيهم في يدك ممكن تاخذهم ولكن راهم باقين في الكونت ديالك. فهو دار لا كرياسيون مونيتير باغ ان سامبل اكريتور. داكشي علاش هاد الموني هادي
هاد النوع ديال لا موني اللي كتبقى في هادي كنسموها لا موني سكريبتورال، اللي كتكون غير او نيفو د لا كونت ديالك، يعني غير سكريبتورال. فوالا حنا دابا شفنا كيفاش كدار لا كرياسيون مونيتير. غادي نشوفو من بعد اشنا هما لي كونتر بارتي دو لا موني، يعني ماشي غير كنجيو وكنبداو نامبريميو في الفلوس. غادي نشوفو دابا بعض المصطلحات اللي مهمه اللي خصنا نعرفوها قبل ما نبداو في لي كونتر بارتي دو لا ماس مونيتير. اول واحد هو لا كرياسيون مونيتير، والثاني هو لا ديستركسيون مونيتير. فهادو جوج ديال المصطلحات اللي هما متناقضين، جوج المصطلحات اللي هما متضادين، يعني واحد هو النقيض ديال الاخر. لا كرياسيون مونيتير كيفاش كدار؟ هو كيف ما قلت لكم دابا لا كرياسيون كيف ما كيديرها هذاك الشخص اللي كيمشي عند البنكي وكيعطيه واحد القدر ديال الفلوس، يعني واحد الكريدي. فهذاك الشخص فاش كياخذ الفلوس وكيمشي كيخدم بهم كيتعامل بهم، فهنا كتكون لا كرياسيون مونيتير. ولا ديستركسيون مونيتير يعني العكس ديالها، هو فاش كيجيب هذاك الشخص الفلوس ديالو وكيرجعهم لابونك صافي كيرجعهم. هنا فاش كتم لا ديستركسيون مونيتير. فهادو هما جوج ديال المصطلحات اللي خصكم تبقاو عاقلين عليهم. يقدر يطيح لكم هاد الكيسيون هذا في الامتحان ديالكم، يقول لك اشنا هي لا كرياسيون مونيتير وشنا هي لا ديستركسيون، شنو الفرق ما بيناتهم. غادي ندوزو دابا نشوفو لي كونتر بارتي. فمن قبل كيف ما قلت لكم في ليستوار دو لا موني كنا قلنا اول فورم ديال الفلوس اللي كنعرفوهم، يعني الفلوس الورقيه اللي كنشوفوهم دابا، كانوا داروا اول مره في الغراند بريطانيا. يعني تما كانوا كيجي ياخذوا الناس اللي عندهم الذهب كيمشيو يحطوهم في البنكه، ولا بنك كتعطيهم القدر ديال هذاك ليكيفالونس ديال هذاك الذهب، كتعطيه ليهم في واحد السيرتيفيكا في واحد الورقه. يعني كاين ليكيفالونس، يعني كاين الفلوس اللي كيسيركيليو، كاين لا كونتر بارتي ديالهم بالذهب في لا بنك. فهاد القضيه هادي ما بقيناش كنخدموا بها دابا، ما بقيناش كنخدموا غير بالغازيغ بالدور اللي كاين في لا بنك، قد لا ماس مونيتير اللي كتسيركيلي في ليكونومي. فولاو عندنا بزاف ديال لي كونتر بارتي هما اللي غادي نشوفوهم دابا. اول وحده عندنا هي لا كريونس سور ليكونومي. فكيفاش كنديروا لا كريونس سور ليكونومي؟ فمثلا لا بنك فاش كيجيها واحد الكليون، سواء يكون ميناج او لا يكون اونتربريز، كيخصو واحد الكريدي، فهي كدير ليه واحد ليكريتور كونطابل، كتعطيه واحد السوم دارجون في الكونت ديالو. هذاك الكونت يقدر هو يتيري هذوك الفلوس، يقدر يخليهم في الكونت ديالو ويدير بهم دي زاشا. فهنا كتكون لا بنك دارت لا كرياسيون مونيتير سور ليكونومي. فهنا هذاك الميناج او لا هذيك لونتربريز فعندها الكونتر بارتي ديال هذوك الفلوس، يعني عندها لا جيستيف كوم كوا الا ما خلصاتش لا بنك هذوك الفلوس راه عندهم ضمانات باش لا بنك ترجع فلوسها. يعني راه كاينه واحد لا كونتر بارتي ديال هذوك الفلوس اللي غادي ياخذهم هذاك الميناج، يعني داك الشخص ولا ديك العائله ولا ديك لونتربريز، يعني كاين لا كونتر بارتي ديال هذوك الفلوس. فما يمكنش لا بنك تعطي الفلوس لي زونتربريز او لي ميناج سون كونتر بارتي. فهنا كنقدروا ندخلوا في سو كون ابل لانفلاسيون، يعني التضخم، كيكونوا بزاف ديال الفلوس اللي كيسيركيليو وما عندناش لا كونتر بارتي ديالهم. ثاني حاجه عندنا هي لي كريونس سور لو تريزور ناسيونال، او لا كيتسمى لي كريونس سور لو تريزور. فهنا شكون اللي كياخذ هاد الفلوس؟ كيفاش كنديروا هاد النوع ديال لا كريونس؟ فلا بنك لما كيعطي هاد الكريونس هادي، يعني لما كيدير هاد الكرياسيون مونيتير كيديرها للدوله كتمثل في التريزور ناسيونال. حقاش التريزور ناسيونال بحال نقدروا نقولوا هو البنك ديال الدوله، هو البنك اللي كتخدم به الدوله. علاش؟ باش دير دي زانفستيسمون، استثمارات، تصاوب مدارس ولا سبيطارات ولا تشري ماتريال ولا تخلص البيرسونيل ديالها. فالتريزور ناسيونال كيعطي لي بنك سو كون ابل دي بون دو تريزور، البونات ديال التريزور، ولا بنك كتعطيه الكونتر بارتي ديال هذوك البونات فلوس. هو التريزور كيدير التعاملات ديالو بهذوك الفلوس، يعني سواء كيشري بهم دي ماتيريال كيف ما قلت لكم من قبل دابا، اولا كيخلص البيرسونيل ولا بزاف ديال الحوايج. من بعد كيرجع فاش كتخلص ليطا من لي زامبو، من بزاف ديال الحوايج، يعني ما غاديش ندخلوا في هذاك الشيء دابا. يعني ليطا فاش كيكونوا عندها الفلوس كترجعهم لا بنك، ولا بنك كيرجع لي بون دو تريزور للتريزور. بيان سور غادي تاخذ لا بنك لي زانتيري ديالها باش تبقى خدام. هذا هو سو كون ابل لي كريونس سور لو تريزور. ثالث حاجه عندنا هي الكريونس سور ليكستيريور. كيفاش كيتم هذا الكريونس سور ليكستيريور؟ فعندنا لا بنك فاش كيجيها واحد الشخص اللي جاي من الخارج، هذاك الشخص اللي جاي من الخارج بيان سور جايب معاه العمله الصعبه، جايب معاه دوفيز، سواء كتكون الاورو ولا الدولار ولا الين.
المهم عملة أجنبية أو لا عملة عالمية. فاش كدير لا بنك كتعطيه واحد الكونتر بارتي ديال هذيك العملة اللي جايب معاه هو، كتعطيها ليه سو فورم ديال الموني ناسيونال. كتعطي هو كيعطيها الدوفيز، هي كتعطيه لا موني ناسيونال. فهنا دار واحد الكريونس سور ليكستيريور. هاد الكريونس سور ليكستيريور يعني كأنه واحد الكونتر بارتي ديالها. لا كونتر بارتي ديالها اشنا هي هذاك الغازيرف ديال الدوفيز اللي جابوه هذاك السيد من ليكستيريور. وكاين عاوتاني شكل اخر ديال الكريونس سور ليكستيريور، فاش كتجي واحد لونتربريز اللي هي اجنبيه كتجي تبغي تانفيستي في المغرب، فباش دير المعاملات التجاريه ديالها ما غاديش ديرهم بالدولار ولا بالاورو ولا هادي، كتمشي لابونك كتكونفيرتي هادوك الفلوس يعني العمله الصعبه اللي عندها كتكونفيرتيها للدرهم وكدير المعاملات التجاريه ديالها. فهنا لابونك دار لينا لا كرياسيون مونيتير، وكاين لا كونتر بارتي ديال هذيك الفلوس اللي خرجات، يعني الكونتر بارتي ديالهم هو الغيزيرف ديال لا موني اترونجي، الغيزيرف ديال الدوفيز. هادو هما تروا ميثود ديال كرياسيون مونيتير اللي كيديروهم لي بنك كوميرسيال. بيان سور كل وحده فيهم ضروري خاص يكون لا كونتر بارتي باش ما نطيحوش في سكون ابل لانفلاسيون. فهذا هو الدور ديال البنك المغرب اللي كيدير لا جيستيون ديال لي بنك كوميرسيال، كيبقى مراقبهم باش ما يعطيوش دي كريدي سون كونتر بارتي، وباش كوم كوا نبقاو محافظين على النيفو ديال لا ماس مونيتير في القدر اللي بغاو هما، ما نطيحوش في الانفلاسيون. فوالا هكا كيتسالى الكور ديالنا. كنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم، فإلا نسيت شي حاجه ولا عندكم شي اضافه خليوها ليا في لي كومونتير. ما تنساوش ديروا ابوني جيم وبارطاجيو الفيديو مع صحابكم. نشوفكم في فيديو المجي ان شاء الله. السلام عليكم.